التفوق ليس هبة، ولكنه مهارة تحتاج إلى تدريب. نحن لا نتصرف بشكل صحيح لأننا متفوقون. في الواقع نحن نصل إلى التفوق من خلال التصرف على نحو صحيح. الرجال الحكماء يتكلمون لأنهم يملكون شيئا لقوله، أما الحمقى فيتكلمون لأن عليهم قول شيء وحسب. في داخل كل منا، حتى أولئك الذين يبدون الأكثر هدوءا، رغبة رهيبة متوحشة وغير قانونية. البداية هي أهم جزء في أي عمل. هنالك 3 أنواع من الرجال: محب الحكمة، محب الشرف، ومحب الأرباح.